حبيبتي، لم تكن جملتك عابرة، ولم تمر علي كما تمر الكلمات عادة. حين قلت كانت أمنيتي أن أكون مهمة لشخص إلى هذا الحد، أدركت أن في داخلك تاريخا من الخذلان، وأن قلبك لم يتمنى الأهمية من فراغ، بل من فرط ما عاش الشعور بالنقص وهو لا يستحقه. مؤلم أن يصل الإنسان إلى مرحلة يتمنى فيها أن يكون مهما، لا أن يكون محبوبا فقط. فالحب قد يقال بسهولة، لكن الأهمية لا يمنحها إلا من يخاف الفقد، ومن يرتجف عند فكرة الغياب، ومن يتألم حين يرى دمعة لا يعرف كيف يمنعها. وأنت يا حبيبتي لم تطلبي المستحيل، بل طلبت أبسط الحقوق: أن تكوني أولوية، لا خيارا مؤجلا ولا حضورا يستدعى عند الفراغ. إن بكيت فذلك لأنك حملت أكثر مما ينبغي، لأنك اعتدت أن تكوني قوية حتى تهشمت القوة في داخلك، لأنك منحت قلبك للآخرين بصدق، ولم يسألك أحد إن كان قلبك يحتمل كل هذا العطاء. بعض الدموع لا تسقط من العين بل من الروح، حين تتعب الروح من الصمت. وأنا يؤلمني أن أكون شاهدا على حزنك دون أن أكون قادرا على محوه. يؤلمني أن أراك تتمنين مكانة كان يجب أن تكون بديهية لا أمنية. يؤلمني أكثر أن تشكي في قيمتك، وكأنك لم تدركي بعد كم أنت ثقيلة في القلب، وكم أن غيابك ليس أمرا يمكن تجاوزه بسهولة. صدقيني يا حبيبتي، الأهمية لا تقاس بالبكاء، لكن البكاء يكشف كم أن الإنسان كان بحاجة إلى الطمأنينة. ودمعتك لم تقل إنك ضعيفة، بل قالت إنك إنسانة، وإن قلبك لم يعد يحتمل أن يكون في المرتبة الثانية، أو في الهامش، أو في الانتظار الطويل. أخاف عليك من هذا الشعور، من أن تعتادي التقليل من نفسك، من أن تظني أنك تحتاجين دليلا دائما على قيمتك. أنت لست بحاجة إلى أن تتألمي كي تري أهميتك، ولا إلى أن تنكسري كي ينتبه أحد لوجودك. وجودك وحده كاف ليحدث خللا جميلا في القلب. وإن اعترفت بشيء فأعترف بأنني قصرت في الطمأنة، وأن الصمت أحيانا يكون قاسيا أكثر من الكلمات الجارحة. ربما لم أحسن التعبير، وربما ظننت أنك تعرفين مكانتك دون أن أقولها، ونسيت أن القلوب المتعبة تحتاج أن تطمئن مرارا، لا أن تترك للاجتهاد في الفهم. أبكي حين تبكين، لأنني أرى في دمعتك انعكاسا لفشل العالم في احتوائك كما تستحقين. أبكي لأنني أخشى أن يأتي يوم تؤمنين فيه بأنك أقل مما أنت عليه حقا. أبكي لأنني لا أريدك أن تعيشي وأنت تطلبين الأهمية بدل أن تمنح لك دون سؤال. أنت لست أمنية، ولا فكرة مؤقتة، ولا فصلا يمكن تجاوزه. أنت وجع جميل، وحضور ثقيل، وغياب لا يحتمل. وإن كان قلبك قد تمنى يوما أن يكون مهما إلى هذا الحد، فدعيني أقول لك الحقيقة المؤلمة والجميلة معا: أنت مهمة، لكنك تعبت من انتظار من يشعرك بذلك كما يجب. وهذا يا حبيبتي ليس ذنبك أبدا.